अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे इस इस्लामिक चैनल के नाज़रीन, आप सबको खुशामदीद व मरहबा कहता हूँ। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल सूरतुल अहज़ाब का रुकू नंबर 9 की तिलावत करूँगा। आखिरी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله